عامله فريق من المتطوعي بواحد رمضان بهالمخيم. تعالوا لكم. رمضان كريم، رمضان كريم. رايحين نفتح مشروع لشاب اموره جدا صعبه. الله يجزيكم الخير. عندنا نعناع ببلاش. طب ورجينا مين عليه دين مثلا هيك حدا طبشه. قرب على الفاروق. جينا وجينا وجينا سكرنا ديون. يا سلام. ليش منيح قلنا ونروح عند عائلة. انت كان بدك غسالة صح؟ بمبادرة من أطفال مدرسة غزة بقرية ملهم. افطار لاكثر من 120 عائله، الف صحه وهنا. وهي بطارية كمان. ايوه هذا المشروع يا عم يعني هو مخصص للناس تضررت بالزلزال، وحتى الحلويات يا جماعة. لك مو هدول. يلا يا شباب، يلا يا شباب. هاي اللي كان طلبي بالدنيا. نحن سددنا عنك 100 دولار. حبينا نشارك هاي الفرحه مع الاولاد ومع الكبار.